احنا مواصلين فقرة برنامجنا وبكل سعادة وصباح الفل والنرجس، المدام نرجس الزغديدي اللي تحضر معنا كالعادة واللي هي صباح النور. صباح النور منى، صباح الخير السادة المشاهدين، صباح النرجس والفل. كالعادة حاضرة معنا بموضوع جديد، بما انك مهندسة فضاء داخلي. فضاءات داخلية ويعني مهندسة ديكور. الحقيقة مهم برشا اليوم ناخذ أفكار وأفكار جديدة، وموضوع الحقيقة مهم للغاية واحنا كنا أعلنا عليه في أول الحصة، هو الفضاءات الصغيرة، les studios، كيفاش نعمل يعني نتصرفوا معاهم. نعرفوا اليوم الغلاء نتاع تكلفة البناء، فما شكون يقول لك ماذا بيا في حاجة صغيرة، ما عادش نحب ن investi في دار كبيرة، ما نقدرش باش نعمل حاجة كبيرة. فما شكون يقول لك أنا ماذا بيا الفضاء اللي عندي صغير نتصرف فيه، لكن يكون مواتيني ويكون مولمني ويكون fonctionnel. بالضبط، احنا منى نذكروا اللي هي continuité مع الموضوع نتاع الجمعة اللي فاتت اللي حكينا على les petits balcons، كيفاش on les aménage بطريقة تكون ذكية وحلوه و fonctionnelle. وهذايا في الحقيقة هو justement اقتراح من عند مشاهده وفيه، وديما يجيونا les clients يقول لك راني عندي espace صغير وما عرفتش كيفاش je l'aménage. donc احنا اليوم حبيت نوضح اللي فما ثلاثة نقاط مهمة يلزمنا نخموا فيهم وقت اللي ناخذوا استوديو صغير والا espace صغير، اللي هما الاولى والثانية والثالثة اللي بتشوفوهم، حتى واحدة ما تقل أهمية. الحاجة الأولى اللي هي يلزمنا نقسموا l'espace، نغزروا نقولوا شنو باش نحطوا فيه، معناتها نقسموه ل des zonings، معناتها des zones، شنو باش نحطوا فيه. est-ce que c'est un studio مثلا S+0، معناتها عندنا salle d'eau صغيرة وال espace هو اللي باش نحطوا فيه مفتوح على بعضه. exemple صاله، كوجينه و partie معناتها بيت نوم disons، وهذه حاجه، والا بيت صغيرة ويلزمنا فيها partie نتاع bureau و partie للنوم. donc يلزمنا نقسموا les zones، هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، يلزمنا نخموا في ال mobilier اللي هو مش باش يكون standard. ما نجموش نخموا في meuble عجبنا باش نحطوه، يلزم ديما المترو في يدنا، لازم ديما نختاروا يا اما meuble اللي هو فما des fournisseurs اللي يخدموا des meubles spécial espace صغير. معناتها كي نقولوا spécial espace صغير، donc يبدا compact، ماهوش volumineux، اما فيه ce qu'il faut، معناتها يكون ergonomique، معناتها مطابق للمواصفات اللازمة باش العبد يكون مرتاح في l'espace نتاعو. والا idéalement كان نخدموا du sur mesure، à condition نتوجهوا المختص، يتوجهونا les architectes d'intérieur باش يعطيك ce qu'il faut là où il faut. والحاجة الثالثة زاده المهمة اللي هي ال choix نتاع ال décoration، ماهيش انت تحب تزين ولا ما تحبش. في ال cas نتاع studio obligatoirement كي نقولوا la finition ولا la décoration، هنا نحكيو على choix نتاع les matériaux، choix نتاع الالوان، choix نتاع les textures، choix نتاع الاضاءه، les sources نتاع الاضاءة منين. هذه حاجة مهمة للغايه. في دار كبيرة فما شكون يحب، فما شكون ما يحبش، فما شكون يعطي اهمية لل décoration، فما شكون ما يعطيش. اما في استوديو راهي مهمة للغاية على خاطر عندها impact على l'espace. نشوفوا ب les exemples ان شاء الله، شوفوا كيفاش معناتها هذايا au fur et à mesure كيفاش نجموا نوظفوا les trois points اللي حكينا فيهم توا في chaque espace. نبداو بالصورة الاولى justement، الصورة الاولى اللي تورينا اللي نجموا espace صغير، il suffit يبدا عندك علو باهي، voilà، وقتها ما عادش تخاف. تعمل mezzanine. donc voilà ايش معناتها كي نقولوا علو باهي. خلينا نحكيو métrage شويه. هي ال métrage العادي نتاع داله، نحكيو في standard في 3 متر من غير faux plafond. احنا dans des studios صغار وكي نحبوا on optimise، مانيش باش نخموا برشا في ال faux plafond، مانيش باش نزيدوا نصغروا، au contraire احنا باش نلوجوا كل سنتي بحسابه. donc نحكيو هنا كي تبدا عندك espace فيه مثلا نزيدوا حتى اقل من مترو، 90 سنتي علو، راهو تنجم يربحك niveau واحد، niveau اخر، معناتها 3 متر 90، 4 متر تلقاه علو، راهو intéressant، تنجم تخرج منه كيما قلت انت ميزانين، نجموا نخرجوا une partie منه. Mezzanine. قلنا احنا نقسموا l'espace على des zones، على des zones. اش معناتها؟ احنا في l'entrée normalement باش نلقاو l'espace، نقولوا احنا l'espace de vie اللي باش نعيشوا فيه، اللي هي الصاله اللي هي باش نرتاحوا فيها، اللي هي باش تكون زاد عندها plusieurs fonctions. الصاله مش استقبال نتاع ضياف وكل، قد ما هي باش ترتاح فيها، باش تقعد تتفرج في ال télé، تنجم باش تاكل فيها et cetera. كيف كيف l'espace اللي بحذاه والا الداخل شويه، نجموا غادي نحطوا الكوجينه، نفسه l'espace اللي من اللوطه كوجينه، من فوق بيت النوم، mais l'espace الكل rangement. حتى الطلعة نتاع باش نجموا نحطوا الفرش الفوق في الميزانين، راهي هذيك باش نستغلوها، نجموا نستغلوها rangement. معناتها optimisation نتاع كل سنتي مربع يربحك في l'espace. نتعداو للصورة الموالية اللي هي زاده هنا مازلنا نحكيو على نفس ال concept اللي هو نلقاو صاله وكوجينه وبيت نوم، mais ساعة على ساعة l'espace يجيك بالطول، ساعة على ساعة l'espace يجيك بالعرض. Donc احنا راهو نجموا نتحكموا suivant l'espace، القياس نتاعو، مش تقول métrage، ماناش نحكيو métrage اكاهو، mais حتى sens بالطول ولا بالعرض عنده دور. هنا مثلا قلنا راهو choix نتاع les matériaux مهم جدا، choix نتاع الالوان مهم جدا. كيما تشوف مثلا الكوجينه مش اخترنا الوان معينه، في بيت النوم نختاروا الوان اخرين. تشوفوا اللي مثلا l'effet bois هو مخدوم به على كل شيء. الكل هو مخدوم به، الدروج اللي طالع باش يطلعنا للفرش، كيف كيف ال meuble الصغير اللي هو المحطوط لل télé ولل rangement. Bien sûr نخدموا، نحكيو هنا على ال rangement en hauteur، معناتها ديما الحيوط نستغلوهم au maximum. Mais كيما تشوف espace agréable، ماهوش encombré برشا، فيه tout ce qu'il faut là où il faut، معناتها من غير ماهوش مشرجي برشا. ماهوش مشرجي، هنا في بلاصته، كل حاجة في بلاصتها. بالضبط. نجموا ندخلوا شوية décoration، نجموا ندخلوا شوية des objets décoratifs، راهو مش ممنوع، اما بطريقة صغيرة ومدروسه. نجموا حتى les objets décoratifs يكونوا هما ils font foi de la décoration. مثلا في كوجينه كي باش نحطوا احنا cafetière وباش نحطوا les supports نتاع الزيت والملح والفلفل، حتى هذاك يكون مدروس. مدروس. يكون هو راهو هو باش يولي décoration في l'espace نتاعك، وباش يعطيك التكسيرات الحلوة مثلا اللي باش تدخل ال chrome مثلا، تدخلوا partout، تختار نفس ال matière في les accessoires الكل exemple. نتعداو للصورة المواليه، نشوفوا زاده بالعكس هنا l'espace ضيق برشا. هذايا كي نحكيو ما عادش نحكيو كوجينه mais plutôt espace يلزمنا نخدموا و espace باش معناتها voilà واحد ينجم يخدم ويقرا ويبات في l'espace هذايا وعنده ال rangement suffisant. كيما تشوف فما حاجات مهمه، l'orientation، الفرش وال bureau par rapport للشباك الموجود حاجة مهمة برشا. الحيط هو contre le mur، نحطوا ال rangement nécessaire. كيما تشوف ديما ما تراش برشا الوان، ما تراش، تلقى فما لمسات، les matériaux ما نكثروش منهم. نشوفوا الصورة الموالية اللي هي زاده كما قلنا حتى الاضاءة عندها دور مهم. Parfois تقول عكس الصورة اللي قبلها، كنا نشوفوا في الاضاءة naturelle موجودة برشا، فما شباك، وكيما عندناش شباك في ال partie اللي نتصرفوا بالاضاءه. نتصرفوا، الاضاءة هنا مدروسه، ما نجموش نحكيو على lustre، ما نجموش نحكيو على des suspensions، راهم حاجات هذوما يزيدوا يضيقونا ولا يقلقونا، يولينا obstacle معناتها في l'espace. Donc نمشيو في اضاءه تكون sous forme de ligne، معناتها مثلا عندك البيرو، على عرض البيرو، على عرض الفرش، تعمل يا اما réglettes LED يا اما معناتها des rubans LED، اللي هما اول حاجة باش تعطيك اضاءه continue، معناتها على كبر متواصله، que ce soit على كبر الفرش ولا على كبر البيرو، وكمل زاده يعطيك ampleur، يحط en valeur كل l'espace اللي هو صغير. Mais احنا عندنا مثلا 2 متر كهو عرض على مستعملين 70 سنتي كهو معناتها، ولا 90 سنتي للفرش و70 سنتي للبيرو، هذاك الكل محطوط en valeur à travers ما حطيناش الضوء في ال partie الصغيرة mais في ال partie الطويله، donc حطيناه en valeur. نشوفوا كيف كيف l'exemple الموالي. ديما نحكيو، تشوفوا en parallèle فما les points اللي حكينا فيهم الكل موجودين، اللي هو ال rangement ديما نلقاوه que ce soit في الدروج والا في الحيوط et cetera. نشوفوا الاضاءة قداش تعطي قداش عندها importance كبيره. هنا الفوق فما شبابك موجودين، لوطا ما فماش بكل اضاءه طبيعيه، donc par contre تراها مزيانه و agréable. هنا زاد فما حاجة اخرى، مانيش نحكيو على cloisonnement كي. حكينا اول ال rubrique على les zones، les zones من غير ما نحكيو بيوت وحيوط، les zones تشوفهم انت à travers les espaces، à travers الاضاءة اللي محطوطة معناتها في الصاله كهو، في الدروج على روحه، معناتها فما قسمه visuelle نقولوا احنا. نشوفوا الصورة المواليه. الصورة الموالية زاده تورينا اللي حتى كان ال profondeur صغيرة برشا، عندنا حيط بركة exploitable. مثلا عندي حيط في 4 متر mais ما نجمش نستغل اكثر من 70 سنتي. وقتها نجموا فما des mécanismes، فما des mobiliers اللي هما مجعولين les espaces الصغار، اللي في النهار يبدا espace de vie ونفس l'espace في الليل يولي espace nuit نقولوا احنا، اللي نجموا نرتاحوا فيه، اللي هو مثلا ناخذوا un lit يتسمى escamotable، ال mécanisme هذاك اللي هو يكون canapé في النهار، في الليل juste تنحي les coussins، les dossiers هذوكم الظهره وكل، وتهبط، فما mécanisme تهبط به الفرش، يولي لك في الليل يبيت. هذا وقتاش؟ وقت اللي l'espace هذاك 2 متر اللي باش يقلقونا نتاع الفرش، خاطر l'espace صغير ما تنجمش نهار كامل، يولي ما عادش exploitable l'espace. تهبطوا كان au besoin مثلا من الليل لليل، والباقي في النهار تستغلوا نفس l'espace هذاك يولي espace jour معناتها. اخر صوره تورينا حتى البيرو بيدو اللي هو parfois حتى البيرو يضيق لنا 60 ولا 70 سنتي ولا 80 سنتي، راهو باش يضيق لنا l'espace. نجموا ناخذوا بيرو اللي يبدا فيه mécanisme tablette هي اللي تتحل وتتسكر au besoin، وقت اللي باش تخدم ولا باش تقرا موجود ال bureau، sinon يتسكر، يا اما suivant ال mécanisme يا اما يطلع والا يتحط contre le mur من اللوطه، donc نستغلوه au besoin. هذوما حتى كي نعملوا ال mécanisme pareil، ديما نخموا ال rangement كيما تشوف الفوق، معناتها فوق البيرو ديما كل حيط عندنا نجموا نستغلوه من غير ما on encombre. معناتها هنا les profondeurs عندهم اهمية كبيره، choix كما قلنا نتاع الحسابات، كل شيء محسوب بالسانتي معناتها، voilà. يعطيك الصحة نرجس، شكرا ليك الحقيقة على اختيارك لهالموضوع، والحقيقة يعني افكار جميلة وباهيه تعطينا كيفاش نجموا نتعاملوا مع هذه الفضاءات الصغيره. يعطيك الصحه، ان شاء الله الاسبوع الجاي بموضوع جديد. ان شاء الله. افكار جديده. شكرا، يعطيك الف صحه.